السلام عليكم. اذا ندوزو لي زيكزارسيس في الدرس الشيمي لو دوزاج ديريكت. الوغ قبل ما ندوزو لي زيكزارسيس ضروري ما ترجعوا للدرس تقراوه مزيان تضبطوه، لان فيه المعلومات كامله اللي غادي تساعدكم باش تخدموا لي زيكزارسيس وتجاوبوا على لي كاستيون ديالكم. Alors l'exercice 1, on dispose d'un flacon contenant une solution aqueuse brune de diode I2 de concentration inconnue C. On veut doser cette solution de concentration inconnue par une solution de thiosulfate de sodium. On a la formule de la solution ou la concentration dialou. Alors on introduit dans un bécher un volume de 10 ml de la solution de diode I2 et par une burette, on ajoute progressivement la solution de thiosulfate de sodium. On observe un changement de couleur de solution lorsqu'on ajoute un volume de 9,2 ml. Question 1. Quel est le but d'un dosage? يعني شنو الهدف من هذا لو دوزاج اللي كنديرو؟ لو شفنا في لو كور بان لو but d'un dosage c'est de déterminer ou de rechercher la concentration ولا كنقولوا لا كونتيتي دو ماتيير، لان لا عرفنا لا كونتيتي دو ماتيير غادي نعرفوا لا كونسونطراسيون والعكس. اور دون اسبي شيميك اون سوليوشن، هذا هو لا ديفينيسيون و لو بوت دان دوزاج. De déterminer la solution titrante et la solution titrée dans ce dosage. Alors قلنا بالنسبه لا solution titrante لان في لو دوزاج كنستعملوا دو سوليوشن. واحد لا سوليوشن كنعرفوا لا كونسونطراسيون ديالو كنسميوه سوليوشن تيترونت. واحد لا سوليوشن ما كنعرفوش لا كونسونطراسيون ديالو، هو اللي باغيين نحددوا هاد لا كونسونطراسيون هو اللي كنسميه لا سوليوشن تيتري. الوغ هنايا في هاد لو دوزاج في هاد ليكزارسيس لا سوليوشن اللي ما كنعرفوش لا كونسونطراسيون ديالو هو سوليوشن دو ديود، الوغ هو لا سوليوشن تيتري. بالنسبه لا سوليوشن دو thiosulfate de sodium عطاونا لا كونسونطراسيون ديالو كنعرفوها، الوغ سي لا سوليوشن تيترونت. Alors 3 faire un schéma du montage expérimental. Alors le montage راه شفنا في لو كور قلت لكم خاصكم تكونوا عارفين لو ماتيريال ترسموا هاد لو مونتاج. او بالنسبه لو مونتاج غترسموه بسيط، كيتكون من واحد لا بيوريت غرادوي. alors هنا فين كنديروا لا سوليوشن تي 30. alors c'est la solution de thiosulfate de sodium نديروه في هاد لا بيوريت. كنستعملوا ان بيشر اللي كنحطوا فيها لا سوليوشن اتيتري. alors la solution titrée c'est la solution de diode، يعني خصنا نبينوا هادشي في هاد لو مونتاج. كنستعملوا واحد لو سيستيم داجيتاسيون كيتكون واحد لو بارو لاجيتاتور مانيتيك، يعني باش كيحرك هاد لو ميلونج، كيكون عندي واحد لو ميلونج هوموجين. alors هذا هو لو مونتاج اكسبيريمونتال. 4. Écrire les deux demi-équations électroniques relatives au couple d'oxydoréduction mis en jeu. يعني هنا كيقولوا لنا بان غادي يكون دو كوبل اللي غادي يشاركوا في هاد لا رياكسيون اللي غادي تكون، يعني لا رياكسيون دو دوزاج. بالنسبه للكوبل الاول، هنا عندنا دي كوبل اوكسيدوريدكسيون. هنا لوكسيدون كنكتبوه هذا لو ريدكتور. عندي لا سوليوشن دو ديود. غادي نبدا بهاد لوكسيدون. باش يتحول ل I-, il va capter 2 électrons. لأن هنايا 2 pour équilibrer l'élément diode. دوزو لا دومي ايكواسيون الثانية ديال هاد لو كوبل. لو كوبل هنايا سي قلنا لوكسيدون، هذا لو ريدكتور. هنا غادي نبدا بلو ريدكتور بيسك هو لو رياكتيف، هو اللي عندي في الاول، هو اللي غادي يتفاعل. غادي نبداو بلو ريدكتور. لو ريدكتور كيفقد دي زيليكترون باش كيعطيني هاد لوكسيدون. il va céder 2 électrons. لأن هنا كنضربو في 2 pour équilibrer هاد les éléments de soufre et d'oxygène. وكنكتبو les deux demi-équations. هنا بديت بهاد لو ريدكتور لأن غادي نحتاج أنني نجمع هاد les deux demi-équations باش نستنتجو l'équation ديال لو دوزاج. هو question 4 ولا question 5 déduire l'équation de la réaction de dosage. باش نلقاو هاد لا رياكسيون دو دوزاج غادي نجمعوا ما بين هاد لي دو دومي ايكواسيون. هنا عندي ميم نومبر ديال لي زيليكترون، كنجمع ما بين هاد لي دو دومي ايكواسيون غادي تعطيني هاد ليكواسيون دو رياكسيون دو دوزاج اللي هي واحد لا رياكسيون دوكسيدو ريدكسيون، لان فيها واحد لو ترانسفير ديال لي زيليكترون اونتر لي رياكتيف. montrer que le diode est un réactif oxydant alors que l'ion thiosulfate est un réactif réducteur. هنا عرفنا لي دو رياكتيف اللي عندنا هما، قلنا لو ديود و لي زيون دو thiosulfate.
الوغ بالنسبه لي زيون دو تريوسيلفات هما اللي كيفقدوا اللي كيعطيو لي زيليكترون. حنا كنعرفوا بان اللي كيعطي لي زيليكترون هو لو ريدكتور. الوغ هاد لي زيون هما هو لو رياكتيف ريدكتور. بالنسبه ل E2 هو اللي كيكتسب هاد لي زيليكترون، غوسوا سي دو زيليكترون اللي عطاهم لنا هاد لو رياكتيف. الوغ E2 هو لو رياكتيف اوكسيدون. Or, 6. Comment repérer expérimentalement l'équivalence? Quel est le type de ce dosage? Alors, on observe un changement de couleur de solution lorsqu'on ajoute un volume d'équivalence. Alors, maintenant, l'équivalence, on repère l'équivalence par changement de couleur. Alors, il y a qu'un changement de couleur. Le dosage, c'est un dosage colorimétrique. Alors, il y a un changement de couleur. 7. Donner le tableau descriptif du système chimique à l'équivalence. Alors, on va le tableau d'avancement. Alors, on a l'équation équilibrée, l'équation de dosage. Alors, dans l'état initial, on a la quantité de matière I2. Alors, la quantité de matière, il y a C fois V, la concentration fois le volume. Là, la concentration, هي اللي كنقلبوا عليها. Alors, بالنسبة لهاد ليزيون، بالنسبة لا كونتيتي دو ماتيير ديالهم في الأول هي لا كونسونطراسيون ديال لا سوليسيون دو تريوسولفات دو صوديوم. الوغ عندنا لا كونسونطراسيون فوا لو فوليوم فيرسي، لأن هنا ما كنهضروش على هاد لو فوليوم اللي كاين في لا بيغيت. لا رياكسيون كتوقع هنايا، يعني كنهضروا على لو فوليوم اللي كبيناه في هاد لو بيشير. الوغ سي لو فوليوم فيرسي. Alors, بالنسبة l'état final هي l'état d'équivalence. Alors, فاش كيكون l'avancement maximal. Alors, هنا كنديرو moins x max. هاد la quantité de matière عوضناها ب la concentration fois le volume. Alors, à l'équivalence, هاد le volume ajouté, le volume versé, راه هو هاد le volume اللي عطاونا c'est le volume à l'état d'équivalence. Alors, هو يعني هنايا هاد le volume versé نعوضوه ب le volume à l'équivalence. Alors, هذا هو لو تابلو دافونسمون كما كنا كنرسموه قبل. يعني غير هنايا غادي تعوضوا ليتا فينال بليتا ديكيفالونس. يعني هنا كتهمنا ليتا ديكيفالونس. الوغ في ليتا ديكيفالونس هاد لي دو كونتيتي دو ماتيير ديال لي رياكتيف ايت ايغال زيرو. الوغ هادي ايت ايغال زيرو وهنا ايت ايغال زيرو، يعني ا ليكيفالونس. دابا لا كيسيون اللي غادي تجي بطبيعه الحال اننا نحسبوا لا كونسونطراسيون ديال لو ديود. يعني الهدف ديال هذا لو دوزاج كامل اننا نحددوا هاد لا كونسونطراسيون. لو فاش كنرسموا لو طابلو دافونسمون منو كنستنتجوا لا كونسونطراسيون. الوغ ليكيفالونس شنو كنقصدوا بليكيفالونس؟ عطينا التعريف لو كور. ليكيفالونس هي فاش ما كيبقاوش هاد لا كونتيتي د ماتيير ديال هاد لي دو رياكتيف ايت ايغال زيرو، يعني بجوجهم ما كيبقاوش في لا سوليوشن. يعني هاد لي دو رياكتيف سون كونسومي. بالتالي الا كانوا ما كيبقاوش يعني لا كونتيتي د ماتيير ديالهم ايغال زيرو في ليكيفالونس. الوغ هذه هي لا كونتيتي د ماتيير ديالهم في ليكيفالونس. غادي نعوضوها بالاكسبرسيون ديالها هي سي فوا في موان اكس ماكس ايغال زيرو. هنايا هي سي 1 فوا في 1 في يعني لو فوليوم ديكيفالون موان 2 اكس ماكس ايغال زيرو. ومن هاد لي دو ريلاسيون غادي نستنتجو ليكسبرسيون دو لا كونسونطراسيون اللي كنقلبوا عليها. الوغ عندنا لي فالور بالنسبه ل C1 سي 0.01. بالنسبه لو فوليوم ايكيفالون يعني لو فوليوم ا ليكيفالونس سي 9.2 مليلتر، يعني بلا ما نحولها للتر لان حتى هاد لو فوليوم هنايا غادي ناخذو بالمليلتر. غيبقى لنا لا كونسونطراسيون بالمول بار لتر لان هاد لا كونسونطراسيون هادي راه بالمول بار لتر. الوغ غادي نحسبوها نلقاو 4,6 fois 10 à la puissance moins 3. Alors 9. Faire l'inventaire des ions présents dans le mélange à l'équivalence et calculer leur concentration. Alors بالنسبة les ions اللي كاين في هاد le mélange à l'équivalence. Alors à l'équivalence قلنا راه ما كيبقاولناش les ions، يعني هاد les ions هاد les réactifs. Les réactifs هما les ions de triosulfate وكاين هاد le diode I2. Alors هادو كيتسالاو يعني ما كيكونوش في ليطا ديكيفالونس. الوغ شكون اللي غادي يبقى لنا في هاد ليكيفالونس؟ غيبقاو لنا هاد لي زيون هادو سي اي 2. غيكونوا عندنا هاد لي زيون هادو يعني هاد لي برودوي،
وغيكون عندنا هاد Na+، لان Na+ ما كيتفاعلش، يعني راه غادي يكون في هاد لو ميلونج. الوغ هادو هما لي زيون اللي كاينين في هاد لو ميلونج ا ليكيفالونس. لو باش نحسبوا لا كونسونطراسيون ديالهم، بالنسبه لإي- هي لا كونتيتي دو ماتيير اللي كاينه في ا ليكيفالونس ديفيزي بار لو فوليوم ديال لو ميلونج. الوغ لو فوليوم ديال لو ميلونج، الوغ دابا هنايا كيكون ا ليكيفالونس كنكونوا راه كبينا واحد لو فوليوم. الوغ لو فوليوم ديال هاد لو ميلونج هو لو فوليوم ديال هاد لا سوليسيون دو ديود هي في بلس لو فوليوم فيرسي. لو فوليوم فيرسي ا ليكيفالونس هو في équivalent. لو كنعوضو بالنسبه لا كونتيتي دو ماتيير دو اي ا ليكيفالونس هي 2 اكس ماكس. الوغ بالنسبه لاكس ماكس اما نعوضوها بسي فوا في ولا سي 1 في في 1 ايكيفالون ديفيزي بار 2 بحال لان ميم فالور. الوغ نعوضو مثلا بسي فوا في بيسك هنا راه حسبنا دابا هاد لا كونسونطراسيون دو ديود ونقسمو على لو فوليوم de mélange. Alors c'est 10 millilitres plus 9,2. يعني 9,2 هو le volume versé à l'équivalence. وكنلقاو شحال la concentration ديال I2 à l'équivalence. بالنسبة la concentration ديال les ions de thiosulfate, alors il y a la quantité de matière ديالهم à l'équivalence divisé par le volume du mélange. Alors le volume du mélange هو le volume ديال les deux solutions, solution de diode ou la solution versée, يعني le volume à l'équivalence. بالنسبة la quantité de matière هي X max. غادي نجبدوها من le tableau، يعني à l'équivalence la quantité de matière ديال هاد les ions هي X max. alors X max غنعوضوها ب C fois V كما قلت لكم تقدروا تعوضوها ب C1 V1 divisé par 2. وكنعوضوا بلي فالور. بالنسبه ل Na+ قلنا راه كاينه في هاد لا سوليوشن، هي ما تفاعلاتش، الوغ راها كاينه في هاد لو ميلونج. الوغ لا كونسونطراسيون ديالها هي لا كونتيتي دو ماتيير ديالها ديفيزي بار لو فوليوم دو ميلونج. بالنسبه لا كونتيتي دو ماتيير ديالها، يعني لا كونتيتي هي فين كاينه هاد Na+ في هاد لا سوليوشن. الوغ لا كونتيتي دو ماتيير ديالها في هاد لو ميلونج هي اللي كاينه في لو فوليوم فيرسي من هاد لا سوليوشن. Alors le volume versé, la quantité de matière اللي كاينه فيه هي la concentration ديالو fois le volume versé. À l'équivalence هي le volume équivalent. وكنعوضوا بلي فالور وكنلقاو شحال la concentration. لو بالنسبه لهاد لي كيسيون راه غادي يجوكم في الاول صعاب، غادي تلفوا فيهم، مي راه الا فهمتوا لو برينسيپ دو دوزاج شنو كيوقع فيه راه غادي تعرفوا تجاوبوا، يعني غيجوكم بساطين، لان ديك الساعه غادي تعرف شنو اللي مطلوب منك، غتعرف علاش استعملتي هنا لو فوليوم دو ميلونج، علاش هاد Na+ خديتي هنايا لو فوليوم فيرسي اكسيتيرا، يعني كلشي غادي تفهموا الا فهمتي شنو كيوقع بالضبط في لو دوزاج. Or 10, calculer la masse de diode qu'on doit dissoudre dans l'eau pour préparer le volume de 10 ml de la solution de diode. Alors هنايا طلبوا منا اننا نحسبوا لا ماس، يعني شحال لا ماس اللي خاصنا ندوبو في الماء pour préparer la solution de diode، لان لا سوليوشن الاول اللي خدينا عطاونا لا كونسونطراسيون ديالو ولو فوليوم ديالو. alors لو فوليوم سي 10 ملل، لا كونسونطراسيون هي اللي حسبتها، يعني شحال خاصنا ناخذوا لا ماس اللي خصنا ندوبوها في هاد لو فوليوم باش يعطينا هاد لا سوليوشن دو كونسونطراسيون سي. لو كيسيون بسيطه راه خدمناها فاش شفنا اول درس في الشيمي، يعني اننا نحسبوا لا ماس الا كنا كنعرفوا لا كونتيتي د ماتيير. الوغ هنا ما عندناش لا كونتيتي د ماتيير، لان لا كونتيتي د ماتيير سي لا ماس ديفيزي بار لا ماس مولير، ما عندناش لا كونتيتي د ماتيير. الوغ عندنا لا كونسونطراسيون لو فوليوم، كنعرفوا بان لا كونتيتي د ماتيير هي لا كونسونطراسيون فوا لو فوليوم، كنعوضوا هنا. الوغ كنلقاو ليكسبرسيون دو لا ماس هي لا كونسونطراسيون فوا لو فوليوم فوا لا ماس مولير ديال لو ديود. لو عطاونا لا ماس مولير، هذه هي اللي حسبناها بار لا تكنيك دو دوزاج. لو فوليوم هو 10 ملل، وكنحسبوا كنلقاو سي 11,67 غرام، يعني هذه هي لا ماس اللي خاصنا ندوبو في الماء pour préparer la solution de diode.